مرحبا، كيفكن؟ لكوينكن يا زلمة؟ أول شي شباب صبايا بحب أعتذر منكم لأنه انقطعت عندكم فجأة هيك بدون سبب. لا في سبب هو يعني، بس إنه أنتم بالنسبة لكم إنه وينه؟ ما حدا سألكم يعني بربكم، يعني صار لي شهر غايب عنكم ما حدا سأل يعني وينه؟ شو أخباره؟ مات، عاش، سكر قناة، بطل الزلمة المهنة يعني. لا شوف، هي مصلحة اليوتيوبر كتير ناجحة وفاشلة بنفس الوقت. ما بعرف يعني. لا عن جد شكرا كتير لكم. كان في كتير تعليقات حلوة بالفترة الطويلة اللي غبتها، يعني لازم كل يوم في اقرا تعليقات، وينكم؟ شو اخباركم؟ وين رحتوا؟ وين اختفيتوا؟ وين الفيديوهات؟ وين كذا؟ هذا الشيء يعني بشدني انه ارجع. طبعا انا ما طلعت او ما تركت لحتى ارجع، بس في سبب خلاني انقطع هالفترة عنكم، وهو اني انا خطبت، مو خطبت، انا خطبت، عقبال عند احبابكم ان شاء الله. واكيد اللي عم يتابعوني بصفحتي الشخصية على الفيسبوك كلهم بيعرفوا القصة وعرفوا بالاحداث، وبرد لكم اياها هيك مباشر. الله يبارك بعمركم وعقبال عندكم عند احبابكم وشوفوا المحبس ليكم. والله فترة الخطبة أكيد يعني فيها وقت، بتاخد وقت وبتاخد شغل، يعني شغلت 100%. ومثل ما بقول المثل يعني زاد، شلون بقول المثل؟ أين مثل؟ إيه، الزواج بده هز كتاف، وأنا الله وكيلكم يعني عم هز كتافي طول الوقت. ما أنا فيها. هي أول شغلة حبيت أقول لكم إياها. ثاني شي، هذا الفيديو هو آخر فيديو، مو بالقناة، مو بالقناة يعني ما تفهمونيش غلط، هذا آخر فيديو بهي السنة، سنة 2017، مو بهي السنة معناتها، والله ما بعرف. شلونكم اليوم؟ ما بعرف، ما عم بعرف احكي قدام الكاميرا، صار لي زمان يا زلمة. كمان ما فيها، لا قلنا فيها. بنرجع لموضوعنا، انه هذا اخر فيديو بالموسم الاول، يعني صار له بعد اسبوع رح يكون صار له سنة انشاء الاكاديمية الحلبية. يعني فتحنا القناة من سنة تقريبا، بأسبوع بخلص سنة. هذا اخر فيديو رح اختم فيه الموسم الاول، وكل عام وانتم بخير. بداية سنة جديدة، ما كنت معكم لحتى اخبر لكم وعيد عليكم، بس هلا لهون ورجعت، وهي التعليقات كلها موجودة بالأسماء وبالتاريخ. هو كلها على بعضه 40 تعليق، يعني مو بحرز اقراهم يعني. فرجيني 40 تعليق. بس بآخر فيديو يعني أنا كمان انكأبت بصراحة. 1000 مشاهدة 3 أيام عم اشتغل بمقطع مشان 84 like. يعني هيك كان العشم يا شباب، يعني هيك اكتفانا التشجيع وال يلا من قبل 71، قبل 64، 70، 63، 62، 73، 50، 40، 40، 40، 40، 60، 301، 300. وينه هذا؟ ليش 301؟ وين غلط؟ عرس النسوان مع 50,000 مشاهدة. هذا اللي مش بقول لكم يعني بربكم، يعني وين في فضايح هيك بتضحك عليها وتحطوا like و description. شو يعني description؟ الوصف. يلا مو مشكلة. طبعا اكيد شباب هذا الشيء ما بيأثر علي، او مو ما بيأثر، كمان ما بيهمني. لو انا بدي انكئب من موضوع اللايكات وال مشاهدات وهيك كنت اكتئبت من زمان، يعني كنتوا قتلتوني من زمان، انتوا كنت دفنت حالي أنا. يعني أنا أفشل YouTuber شفته بحياتي أنا. يعني أحيانا بطلع هيك بال YouTuber شوف أكاديمية حلبية، بخجل أدخل على قناتي يا زلمة. يعني والله بس خفني، يعني صار عنده تصور ما بعرف، معقول أنا فاشل يعني؟ طيب والله أحيانا بحس حالي فاشل بوجود ال YouTuber اللي حوالي، والله ما بعرف. يلا مالنا فيها، حبيت بس هيك أخبركم وطمنكم. الموسم الثاني ما راح أحكي لكم، أحكي لكم والله مشتاق أحكي لكم، مشان شجعكم، مشان تشجعوني، يعني مشان ما أختفي مرة ثانية بطل المصلحة كلها بعدين. نعم. بالموسم الثاني شباب رح نبلش شيء جديد نهائيا، يعني رح يكون في تغيير جذري بالقناة، يعني أو ما رح أخبركم، خلص خليها سر بيني وبينكم، بيني وبين حالي أحسن. الموسم الثاني رح يبدأ إن شاء الله بعد أسبوع، رح نبدأ. طبعا أول حلقة رح تكون سخيفة جدا، لأنه أنا بس هيك مثل ما هي الحلقة سخيفة، واللي حس حاله مكتئب هو عم يشوف الحلقة خلص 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 قوم من بس نحكي كلمتين ونقوم. اللي نسيت كنا عم نحكي. لا حدا يقول لي ليش صوتك واطي بهذا الفيديو، لأنه نعسان وساعة 1000. هاي أول شي. ثاني شي بردان. ثالث شي هيك، يعني لأن هيك. أيوة. بالموسم الثاني في فيديوهات، في أغاني، في فيديو كليب، في يعني في قصص كثير رح ندخلها بالقناة إن شاء الله، ورح تعجبكم أكيد أكيد، يعني ما في مجال، لأنه إذا ما عجبتكم خلص يعني. هذا الشيء حبيت أخبركم فيه، وإن شاء الله بنلتقي بالموسم الثاني. تحياتي، bye bye.